اذا مرحبا مرحبا بكم متابعينا متابعي journaliste. اذا نبدا في جولتنا اليوم في سوق سيدي بوعزة بعد اعاده الافتتاح في يومه الاول اليوم الجمعة 25 افريل، واليوم الثاني سيكون بعد 3 او 4 ايام فقط، يعني في يوم الاثنين. هذا السوق يفتح كل جمعه وكل اثنين. نبدا في الجولة. السلام عليكم. السلام عليكم الحاج، مرحبا بك، كيف الحال؟ لاباس الحمد. والسوق واش راهو يقول؟ لله. السوق شويه. شوية؟ والله غير شوية. غالي ولا هابط؟ هابط. Par rapport السمانه اللي فاتت؟ كل يوم يهبط. كل يوم يهبط؟ والله غير كل يوم ينقص. ساعة شحال داير من عندك الخير من؟ قلت 97. 97. إيه. هذه عطاوها اليوم؟ عطاوه، كان يسوى 10 و11 ونص. اروح قرب شو قرب. 100. كان لي 11، وين راه هذا اللي يسوى 11؟ 100. بصح الحاج. اه. الحاج، مازالت السومه تاع 11، انا 11 انا على بالي العام اللي فات خلاص هذه كان 11. كان يسوى فوق ال 11، قال الايام دار. ها. هاي رومانيا دورتها برك. رومانيا دورتها. والله غير رومانيا. صح، معليش اعطيني السومه هنا، شحال هذا مثلا، شحال عطاو لك فيه الله يبارك؟ عطاوه 9 ونص جمله، عطاوه 97. 97. ولا قلت لهم 11. جملة هذو كاع 97؟ لا، 95 فرادي، 97، قلت لهم 11 ونص فرادي. 11 ونص. أي. الله يبارك، ساوموا منا. السلام عليكم الحاج. والو ما تهضرش. صح معليش ما نهضرش، انت بخير؟ لا لا، مانيش بخير. ماكش بخير، علاه؟ السومه ما كاش وقيله، السومه ارض واقيل الحاج. ولا ماهوش بخير؟ ماهوش مليح. ماهوش مليح اليوم، علاش علاش ماهوش مليح؟ Parce que كاين العارض والطالب ما كاش. ما كاش طالب. اه oui. الحاج، كيف الحال؟ لاباس، ولك باش لاباس ولا لا؟ اه شوية غاليين. غاليين هنا، وشحال ساومت؟ كاين 8 9. 8 9 حتى 10. 10 ولا كاين كاين. ما كاش. ها هو معنا موبا، السلام عليكم، راك على المباشر. الله يسلمك خويا، الله يعطيك الخير. وش راهي الاسوام اليوم؟ لا، أسوام مرتفعة حنون. مرتفعة؟ مرتفعة بزاف. تما تكحبها غالية، تكحبها غالية، شحال مرتفعة في عطاو؟ الناجم، ماشي خويا ماشي في صفحة محليه journaliste بورقيقه، تبع فيها ان شاء الله ندير لكم تغطيه لجميع الاسواق تاع المواشي تاع بورقيقه، تبع فيها على المباشر. شحال عطاو اليوم؟ صح معليش، صور لي الكباش تاعو، هذا هو تاعك؟ لا لا، هم من مولاهم. تاعك وين راه؟ موراهم من الهيه. ايه معليش، صور شوية كباش. شحال قلت لي عطاو اليوم؟ لا، ما نصوروا فيك الحاج، يا الحاج، والحصى علاه يا الحاج، الحصى يا الحاج علاه يا الحاج، الحصى علاه، ما ناش نصوروا يا الحاج. ربي يبارك لك في مالك ان شاء الله الحاج، صحيت. ايه معليش نزيدو نديرو جولة في الوسط، راك تشوفوا رانا نحاولوا نسعفوا الى اخره باش نرضيو الجميع، ايضا نرضيوكم انتم مشاهدينا بطبيعة الحال، لانه بزاف طلبوا مني يحوسوا يشوفوا الاسعار وخاصة في سوق قريب لهم، لانه مادام صفحة journaliste بورقيقه راهي قريبه المتابعين تاعها، ماذا بهم يشوفوا الاسعار عن قرب. نزيدوا نديروا الجولة نتاعنا ونزيدوا نشوفوا. على كل حال انا على حسب المعلومة اللي عندي، السوق تاع اليوم قسموه، الجهة اللي منا يقال انه الجهة اللي هي الجهة الشرقية للسوق الاسوام فيها غير منخفضة مقارنة بالجهة الغربيه، ونشوفوا حنايا دوك السوق هو اللي يقول على المباشر. السلام عليكم. 9 ملايين، الله يبارك، وك مليح شوية بصح معلم معلم، هاي نقول لك معلم. قلت له السلام عليكم، قال لي 9 ملايين direct. هاي. ها غالي مشكل. او غالي، ما الموال اليوم ماهمش ملاح، ما همش ملاح كاع، ما همش ملاح. هذا عندي قريب عام، هو عندي 7 شهور. ها. هو عندي. الله يبارك. او مقيوم ذكر في 10:30. من وين الخير هذا؟ تاع الجلفه. الجلفه. بوق الزول. بوق الزول، الله ايوه. يبارك، الله يبارك. يبارك فيك. يعطيك الصحة، و كش ما تزيد لي شي اضافه الناس تشوف فيك؟ كان حتى اضافه. ما كاين حتى اضافه، مش مليحة واقع اليوم ها؟ السوق الاول. السوق الاول. واه. السوق par rapport تاع بورقيقه. ايه الاول. يعطيك الصحة، نزيدو نروحوا، معنا الاخ قلنا نديكم تشوفوا، نشوفوا واش راح يورينا. وحنا ما نشوفوش عمي موح. شوف ادخل لابا، هاي واش تقول لك على المباشر؟ شنو نقول بصح؟ على المباشر. ارواح على تاكل. المباشر، عارف واش تقول؟ نحوس نشرو خروف. تحاول تشري خروف؟ ايه. تحب تشوف خرفانك باغي تعاود ايه. حاب تعاود من صغرك. ايه. الله يبارك، معليش، ربي يوفقك ان شاء الله. ان شاء الله. صحيح. ها انا نحوس على رخيص، نحوس على رخيص. OK. صح معليش، ندي غام غير ما تصورنيش، إيه، غام غير ما تصور منا. هايا نروح. هي شوف، مش عباك واش نحوس انايا؟ إيه. نحوس ارخص كبش في السوق اليوم. هيا راح، هيا متابعينا، اذا عجبتكم هذه الفكرة تفاعلوا معنا، تفاعلوا معنا. نحوسوا على ارخص كبش. هذا شحال كان يدير؟ هذا شحال كان يدير؟ شحال كان يدير؟ هذا شحال كان يدير؟ هذا شحال كان يدير؟ مقربات كان 11. شحال كان في الاول؟ 11. ها؟ 11 راه 91. بوك شحال راك تبيع فيه؟ او عاطي له، أو باغي شحال عطاو لك؟ 91. عطاو لي 91. عطاو له 91، 9 ملايين و100. عطاو له 91، الله يبارك. ها؟ الله يبارك. كيفاش؟ شحال؟ هذا شحال في عمره؟ ثني. اثنين هذا. أربعة أربعة. رباع رباع. هذا أربعة. رباع، هذا رباعي. الله يبارك. أربعة. أربعة اللي يريد لك آخر مش مبدل. هذو كاع ها؟ القربان اللي راهم خرفات كاين. هذو خرفان، هاي نشوفوا الخريفات هذو. خرفان هذا. خرفان يا ودي، كيف كيف. واش عطاوك هنا؟ السلام عليكم. اذا الخرفان هذو. السلام عليكم معلم، تحياتنا، كيف الحال؟ لا باس. لاباس الحمد لله. شحال واش راهو يقول السوق اليوم؟ 76 يسومون. 76. الله يبارك. وهذو شنو هذو؟ خروف هذا؟ خرفان. خرفان، الله يبارك. من وين انت؟ من وين جبت السلعة؟ تاع les environs لهنا ولا لا؟ ضواحي بورقيق، الله. والسوق par rapport السمانه اللي فاتت نقاس كيما هو؟ Normal، شوية هبط، شوية شوية. إيه. هبط شوية. يا خويا ربي يبارك فيك، يعطيك الصحة. آمين، صح. واش رايك في كيفاش تاع رومانيا؟ والله ما على بالي. ها يا باليش صح. يعطيك الصحة، شكرا، بارك الله فيك. الله بيض مغلي، بيض مغلي. هيا كيك الكاتيري 76 قال لك. اذا تشوفوا خرفان هذوك قال لك 76. Journaliste بوقيقه. Journaliste. Journaliste بوقيقه. راني معكم، oui. ها يعطيك الصحة، هاي هاي، بارك الله فيك. نزيدو نشوفوا شوية خرفان صغار، بالك الناس تحب. مشاهدي البث المباشر، اذا كان عندكم سؤال ولا طلب ولا مادامني في السوق، كتبوا في les commentaires، راني نقرا فيهم ونحاول نبحث لكم على الطلب نتاعكم. نشوفوا منا. السلام عليكم. وعليكم السلام. كيف الحال معلم؟ لا باس والله غير الحمد لله. الحمد لله. انا نشري في معزة يا خويا، ما حبش يرونجيني فيها. مباشر. الله يبارك فيك، الله يحفظك. شحال طالب فيها ولا شحال عطيت له؟ على يبدي على 100,000، ما حبش يخلي لي هذايا. على 100,000، على 100,000 ما حبيتش تبيع له. لا ما راني فاهم بيع لك. دوك ندير لك النش دوك فيها. انا خليني. على المباشر. يا ودي قلت شحال خلاص، الله يربح. شحال؟ ها. يا ودي كانت في اثنين، كانت في 2 ملايين. كانت في 2 ملايين. زدت له فيها 100,000، قال لي نبيعها لك ب 22. ايه. زعما انت معزة بولادها زوج ب 22 100 جات رخيصه. ولادها يديهم لا؟ او يديهم او يخليهم، الله لا يديهم كاع. شوف امها، شوف شوف امها. انا سما انا طامع في ولادها. عندها زوج ذكور، عندها زوج ذكور. راك فاهم؟ انا طامع في ولادها، هي خلاص كبيره، هي عجوزه هي خلاص، الله يربح. تما هذه المعزه مولاها راهو طالب 22 والشاري قال 21 بزوج ولادها، ولا والبيع يتم ولا ما يتمش؟ يتم يتم. يتم. يتم يتم. بشحال؟ 22. ما حب خلاص. بحالو وليد بحالو. ها يا ودي معليش، هيا كمل البيعة برك، هيا كمل البيعة باش نروحوا. بيزا خويا. وانت عليك تزير. انا نعاود، انا 50,000 نبيعها قدامك، 50,000 يعطوني 50,000 نبيعها. شال شال. لا لا من ان شاء الله غير. على المباشر، اذا نبيعها على المباشر. شد شد، ها شد شد، ما يشد دراهم، شد ما يشد دراهم يا ودي برضيتك كمل. بالردايه بالردايه، شد. عطينا اعطينا 2 ملايين ابراهيم، اعطينا. 21. خلاص يا خويا نعلب لي صدق. ها تقلق المعاودي. انا امام ربي بعتها له ومن بعد راح ومن بعد عاود ولا نقص الدراهم. إيه. هذه المعزه قصتها قصه. هذه دوكا حب، هذه كانت عند خالو، خالو قطعها الباب بزوج ملايين. هاك شو قال لهم بحالك بزوج ملايين، وانا اللي زدت 100,000 على بابا زدت راني زدت 100,000. دوك المزارع عندي تزيد زيد 100 الاخرى وديها ب 22. في حاله ولد في الله حاله. يربحك. هيا الله يربحك. الله يربحك. يا ربح له، يا هيا الله يربحك. مبروك عليك. يا كراضي. لا لا، راضي بالرضا. بصح واش رايك في الاسعار تاع السوق اليوم؟ هو شوية ناقصه على ناقصه. ناقصه. اسواق الاسعار الماعز وين يدور؟ المعز على كل سومه. مثلا؟ كاين ب4 ملايين، ب5 ملايين جدوعه. والمازه تاع الحليب تاع شوية مليحة شويه. معزة تاع حليب. 7 ملايين، 75، 8 ملايين على كل سومه ثاني. الله يبارك. راهي مليح. والكباش، واش رايك في الكباش؟ لا. ها؟ كباش. الكباش راه ملاح شويه، ستيا الخشين ولا. خشين ولا؟ خشين ولا. الخشير راه مخلي 3 ملايين في الراس. نقي 3 ملايين. انني كنت ندير لهم بث مباشر. والله غير مخلي 3 ملايين في الراس. ولا غير 3 ملايين. واحد 2 ملايين هكذا. 2 ملايين. والله غير 3 ملايين في الراس بالماكله. اللي كان يدير اللي كان 10 يدير راه 12 يدير 10، 9 راه يدير 9. 9. اللي كان يدير اللي كان يدير 85 راه يدير 75. الرقيق. ارخص كبش في السوق شحال؟ ولا خروف ولا l'essentiel عيان؟ خروف، ارخص خروف شريتها انا في السوق ب 24 100، 24 100. خروفه غاليه، خروفه غاليه. وريها له، وريها خروف. بعتها الله يفرح مولاها. غالية الخروف. ماشي عيادة ما تلحقش. خروفه شوف. تلحقش الليل. ايه ما تلحقش العيادة. بيع الخروفه 7، اخر الخروف المليحه الشابه. 7. 7. 7 ملايين. هو كباش تاع رومانيا، كباش تاع رومانيا واش رايك؟ ما كاش تاع رومانيا ولا تاع رومانيا. مازال ما شفنا والو، حنا شفنا غير لا، المبادرة تاع استيراد مليون كبش من قبل رئيس شكون انت الجمهورية. اللي تقول لي خير؟ شكون اللحم وشكون اللي خير؟ اللحم شكون خير؟ تاع الجزائر خير ما بيه. هكا. والله ما تلقى مال الجزائر كاع، مال الجزائر كاع ما تلقاش في l'Algérie كاع، هو المليح كاع. طيب الماكلة تاعو. خروف تاع رومانيا. والبلاد مليحه، بلاد مواليها مليحة ومالهم مليح. صح، انت موال. إيه. فرحت للخبر تاع استيراد مليون كبش روماني ولا؟ انا نفرح، انا ما نفرح له، ما نعوس عليه. اللي عطاها ربي عطاه، اللي عطاها ربي عطاه. هذا هو. لا عطي ربي، لا عطي ربي. بالك يطلع السوق وبالك يبيعوا الناس لاباس بهم يجيبوا، وباش باع بركة اللي عطاها له ربي. هذيك هي. ربح عام الاول والسنة يخسر، تاع عام الاول يقلبها له السنة هذه. شنو تاع يبيع تاع رومانيا؟ تاع الجزائر مش تاع رومانيا. لا، بيع تاع رومانيا ممنوع. احنا ربيع تاع رومانيا، مانيش عاوز على رومانيا. احنا غير يجي يسلك هذو اصحاب العيادات يعيدوا بركس، يعيدوا برك. خلي الزوالي يعيد، معليش. احنا نحوسوا على الزوال يعيد. مورا العيد ونديروا راينا. والزوالي شحال يعيد؟ السومه. يا خويا الزوالي قال لك انا راني لاصق في عمي تبون، قال لك انا عيد ب4 ملايين، وحنا رانا هنا في السوق نسترزقوا على رواحتنا، وكل واحد والله يعاون كل واحد. ولا عطاه له ربي عطاه له. ان شاء الله. اللي عطاه له ربي. ان شاء الله يعطيك الصحة. شو واحد حاب يقول كلمة على المباشر؟ قول له. هاي مازال غالي. واش مازال غالي؟ درت جولة اليوم. درت جولة. الاسعار من وين لوين؟ اسمع، والله يا من السوق راه هابط ب2 ملايين و3 ملايين. صح هذا صح. شوف، هذا موال قال لك السوق وهبط ب2 ملايين، وانت يا شاري قال لك هبط ب2 ملايين، est-ce que ترضيك؟ كش مش ما ترضيكش. خشينا هبط، قول له بصح يقول له غالي من 10 تحت مازال ساوي الخشينه هبط بصح الرقيق. ما كان لا بيع لا شراء. كان لا بيع لا شراء، الدواري حابسه. حبسه حبسه. هذا هو السوق الاول اليوم اللي فتحوا، ايه السوق الاول. انت إيه. وش هو السعر اللي راك تحوس عليه مقارنة بالاسعار؟ الزوالي قاع يعيد، هذا الزوالي يعيدوا. صح، انت راك داير سومه في بالك مثلا تحوس تشري بها؟ انا ماذا بيا نديه ب2 ملايين ولا لا لا. إيه. كل واحد يشري على حسب المقدور تاعو ولا لا لا. هذا عيد، يعطيك الصحة. ايه. بارك الله فيكم. يعطيكم الصحة ولا لا؟ يعطيكم الصحة. متابعينا، باك انا عييت واني بلا مصور. اذا بينا تقدروا المجهودات هذه وتتفاعلوا معنا وتدعمونا سواء بال j'aime ولا بال commentaire ولا بال partage ايضا، ودمتم لنا. راني نحوس على شي واحد نعرفه باش يعاونني في التصوير، واللي راهو يشوف فينا خليه يجي يعاونني. وهذه هي. سقسوا منا. السلام عليكم، تحياتنا المعلم، كيف الحال؟ تبعك هذو؟ انا الله يبارك. شحال راهم دايرين منه؟ عطونا 14 ونص. 14 ونص. بين ثلاثة. بين ثلاثة 14 ونص. هذا واش هو؟ رخلات بين ثلاثة. رحلات. نعم. الله يبارك. واش رايك في السوق؟ السوق دوك يقول لك راه مليح. ان شاء الله يعيد الزوالي. مليح للموال ولا للشاري؟ المول مليح، الشاري مليح. احنا ماذا بينا الزوالي يعيد هذا العام. Par rapport الاسبوع الماضي نقص ولا غير كيما؟ ما جيتش السمانه اللي فاتت، ما جيتش. ما جيت. حتى اليوم كيف تاع بورقيقه باش جينا. حتى فتح بورقيقه كنتو تتسناو في السوق تاع بورقيقه. انا. واش رايك في الاوضاع العامة تاع سوق بورقيقه اليوم، الاقبال الى بالحق النهار الاول راك تعرف، النهار الاول ماشي كما نقولوا الشاري ناقص، ماشي كما نقولوا par rapport العوام اللي فاتوا. من وين انت؟ من وين جبت الخيرات؟ مارسو. مارسو. أنا. الله يبارك، نعم الناس. عندي صاحبي من مارسو، الله يبارك. الله مارسو يسلمك. كامل الله يبارك. الله نعم يسلمك. الناس. ربي يبارك. الله يسلمك. يعطيك الصحة اخويا، يعطيك الصحة. اذا هاي عملية بيع اذا هاي لك عملية بيع المباشر، ربي يبارك له فيها ان شاء الله. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. تحياتنا، ربي يبارك لكم ان شاء الله. شحال تمت البيعات هنا اذا امكن تقدر تقول؟ ما كان لا. ما تقدرش تقول. شكون هو البايع؟ انت هي البايع؟ ماكش هي؟ وشكون البايع؟ لا ها ما كاش. انت هي البايع الحاج؟ انا البايع. شحال هو داير الخير منا؟ شحال هو داير الخير منا؟ 45. 45. هذا وشنو هذا؟ نعجة. ناجة هذه، رخلة هذه. ايه. الله يبارك. يبارك. 45، واش رايك في السومه؟ طالعه، ناقصه؟ ناقصة شوية. ناقصه شوية. ناقصة. ولكن راك راضي؟ راك راضي؟ لا انا مازال ما بعتش بالحقيقة. مازال ما بعتش. مازال ما بعتش، مازال ناقع. مازال ما بعتش. هو مازال. يحسب ريبه، مازال يحسب برك. مازال ما بعتش. مازال ما بعتش. وشحال راك طالب؟ راني الحق انا طالب 5. 5. ايه، جملوها ويدوها. يدوها. ايه. هذا واش عندك الحاج؟ هذا ما كاين. ان شاء الله ربي، ان شاء الله يجيب ربي ان شاء الله، السوق. ان شاء الله يا رب، ان شاء الله. يعطيك الصحة الحاج. الله يسلمك. يعطيك الصحة. اذا كاين مثلا bon les commentaires، كاين اللي فاتوا عليا وما قريتهمش، كي يكون في حوار ما قراش، ولكن اذا عندكم نعاود نجدد الطلب، اذا كان عندكم طلب او فكرة او سؤال طرحوها في التعليقات، وانا راح نحوس نلبيها لكم. السلام عليكم، تحياتنا المعلم، نهاركم مبروك. لاباس الحمد لله. شحال هاي دارت منا؟ هذا 5 ملايين. 5 ملايين. خروفة. خروفه هذه 5 ملايين، وشحال طاولك فيها؟ عطاو 5 حلال. طاو 5 حلال، وشحال طاول؟ مازال ما طلبتش، انا قلت مازال. مازال، قلت مازال. الله يبارك، صغيرة هذه؟ صغيرة. شحال ما رخلة رخلة. رخلة هذه. بعد 6 شهور خليها. إيه. الله يبارك. واش رايك السوق en général، السومه الى السوق راه غالي شوية اخويا. غالي. تاك موال كاين بالك تجيب تاعك. نبيع في الخروفة، انا عندي خروفة برك. عندك خروفه هذا تبيعها وتروح. من وين جيت؟ بلي هنا والصحة، غير من تيبازا. تيبازا. الله يبارك. الله يبارك فيك. يعطيك الصحة. زي من ضاغط بيك الدنيا. صحيح. اذا متابعينا نزيدو نسق. انا عييت، انا بيناتنا متابعينا، انا عييت وعييت وعييت. سني واحد يعاوني في التصوير. المرة الجاية ما نزيدش نجي وحدي. مع ذلك نزيدو نكملو نسقسي. السلام عليكم معلم، تحياتنا، نهاركم مبروك. يبارك فيك. كيف الحال؟ لاباس؟ لاباس والله. الحمد لله. شحال ودار الخير منا؟ 43. 43. هذه عطاوها ولا طالبها؟ عطاو لك. عطاو لك 43. هذا خروف؟ لا خروف هذا. نعجة هذه. نعجة. الله يبارك. يبارك فيك. وين البيع؟ مازال شوية. 3 وشوية. مازال شوية. مازال شوية، مازال شوية. إيه. الله يبارك. واش رايك في الاسعار اليوم؟ لا باس الحمد لله. لا باس. الحمد لله اللي فتحتوا لنا اسواق. ايه لا لا الحمد لله. اذا والبيع تشوفوا. يعطيك الصحة معلم، بارك الله فيك. يعطيك الصحة. إذا عمليات البيع والشراء والمفاوضة في مستمرة هنا مباشرة من سوق بورقيقة للمواشي. سوق، إذا السوق صبرت نشوف قراءة ال commentaire طويل شوية. قال لك السوق باش يهبط لازم تتم عملية توزيع كباش رومانيا جدي إلا يمنا، هذا لم يتم بدء عملية تسجيل في مكتب البلدية الفلاحة. قرارات لا تطبق الضغط من ووفقك الله. مشكور مشكور. شوية ال commentaire ما. قدرتش نقرا مليح، ولكن مشكور على هذا التعليق. والناس اللي تشوفهم البث المباشر تقدر تقرا التعليق تاعك في تأني. الله يبارك، هذو ما شاء الله وراهم مولاهم. السلام عليكم، تحياتنا المعلم، كيفك؟ كيف هذا حالي ما ادري. شكون مول الخير هنايا؟ منا ها؟ ورا مول الخير ورا. انت معاودي انت؟ لا احنا جينا نشوفوا، جينا صارت. لا لا، جينا نشوفوا. انتم حواسه. واه. هيا قول. وانيش عارف ورا، والله ماني عارف ورا مولاهم، ورا مول المال هذا. مولاهم ما يشافوا. 4 5 ملايين 6 ملايين. ها والله. الحاج، واش راك تحوس اليوم؟ هاراك تشور انا نحوسوا نشرو نعجة وما لقيناش. وحده؟ واحدة برك، واحدة. واحد قال لنا 5 ملايين، واحد قال لك 6 ملايين، رانا نشرو وخلاص والحمد لله يا رب. الحمد لله، الحمد لله يا رب. هو هذا ما هو هذا جاي 5 5. هادو 5 5. هذو بيعوا ب10. صار شويه. ودي غالية. مازال السوق غالي. غالي، مازال السوق غالي مازال. موالف تعاود لك باش مش؟ لا jamais. jamais يعاود لك باش. وين شايفك؟ نخدم receveur انا. حاجة تعبروا. ايش كيف ما بنركب معك. مازال غالي السوق. مازال غالي. مازال غالي، مازال غالي. مازال غالي. باغي الغاشي من ما يركبه. هذو 5 5. بزاف. بزاف هذه شحال ديال اللي المكين. قال لك تاع رومانيا دخلوا وما كان والو. مازال ما بداوش يبيعوا. انا النهار اللي كنت مربي المال. كنت تقول لهم اكثر. لا، النهار اللي كنت نربي المال هذه كانت تدير 1200 1400. اه. 1200. هذه انا. 1200 ورا مولاهم هذا. الله يجيب ورا السوق. مولاهم وراهم. سيرك تحوس على مولاهم. معليش، يعطيك الصحة اخويا، بارك الله فيك. راك تدور في الجهة تاع المعاودية، ادخل لل milieu. قلت لكم الغرب تاع السوق راهو غالي، والشرق تاع السوق فيه تقريبا الناس اللي يجي من الجلفة والى اخره، يعني المناطق تاع اللي الناس صح موالة صح تربي الاموال المال. الاسعار نتاعهم راهي اقل مقارنة بالجهة الشرقية، والله اعلم، هذا حسب الاصداء التي وردتني. السلام عليكم. السلام خير. حليم، كيف الحال؟ ربعتنا يا رحمة على وجهك. هو كان مباشر، كان مباشر. لا لا لا، مباشر لا والو. هو. معليش. معليش حليم، مش مليح اليوم، علاه؟ السوق هو رخيص. السوق رخيص. وباير راه. هذه وش بيها؟ غير كدا ولا شنو؟ مجنونة هذه. أوه. لا مطوكيه. ايه سرعت ولا شنو؟ ايه. يا اخي يا ربي. شتا نقول لك؟ اش تقول لي؟ هيا كان مباشر، هيا قول لي الناس يشوفوك. شتا ان شاء الله الناس كاع يتعيد. وصح من انت راك هنايا؟ ايه هاني. هنا شحال هو الخير هنايا؟ 5:30، 6. 5:30، 6. ايه 6. الله يبارك. ها والله. هذه راك تبيعها 5:30، 6؟ ايه ها هو نبيع. من وين هي؟ من وين الخير هذا قصدي؟ ايه هو من عين دفله هذا. من عين دفله. ايه. الله يبارك، هو قال لك هنايا هذا تقريبا ارخص كبش. ايه. 5:30. 5:30 وخلي الشعب يعيد. 5:30. دي واقع ماشي تاعك، ماشي تاعك. لا كان مباشر، الناس تشوف فيك. ودي تاعي. ما- صاحبي وباير بركة. او. ولا لو باير. صاحبك باير تما الموالا باير ولا مولا كيف؟ ما صورش، معليش، ما صورش، ما صورش، ماشي مشكل. خليه خليه. ماشي مشكل، ماشي مشكل، ماشي مشكل. المواله اليوم يصور، خليه يصور. اليوم اجواء مشحونه عند المواله، راهم كاع مقلقين، ما كاش اللي يحب يبيع وما كاش اللي يحب يهضر، إيه parce que 13 ما غاش يبيع. 13. اه 13. ايه صحيح، اذا كنتم صحيح، هذا 13. 13 ومازال. هذا الله يبارك من. 13 ومازال السوق. 13 ومازال. ايه. يعطيك الصحة، شكرا، بارك الله فيك. صحيح، اذا قلت لكم الموالاه اليوم كاع مقلقين لدرجة انه تقول له السلام يقول لك مباشرة السومه باش ما تكثرش مع الهضرة. حليلهم على كل حال، هما ايضا يعياو والى اخره. ومع ذلك كانت هذه لمحه عن الاسعار ولمحه عن. السلام عليكم، فت ليك ولا لا؟ مازال. كيف الحال؟ السلام عليكم. عليكم السلام. كي راكم لاباس؟ مرحبا بك كان مباشر journaliste. الله يحفظك. مرحبا بكم انتم. أنا. واش رايك في الاسعار اليوم وشحال راك تبيع انت؟ اليوم والله غير السوق راتب. راتب. الراتب اللي يشري مليح اللي يشري. مليح اللي يشري بالنسبة للبيع ولا للشاري؟ كيفاه؟ للبايع ولا للشاري؟ للزوج. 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 شحال هو داير منا الخير؟ عطاو لي 10 ونص جملة. 10 ونص جملة. الله يبارك. الله يبارك فيك. هذا شحال كان يدير؟ العام اللي فات السنة العام اللي فات ولا 15 14 حتى 16. يعني من 15، يعني من 15 راك تبيع 14. لا لا. قصدي 10. عطاو لي حلال. نضرب لي حلال 10 ونص جملة 21 عطاوني. 10 ونص جملة. ايه. الله يبارك فيك. يعطيك الصحة. وش تقدر تقول لي على السوق اليوم، الأسعار كيفاش رومانيا؟ اليوم الأسعار معقولة مثلا للجميع. اللي عنده 7 يشري، 7 ونص يشري، 8 يأيد، 9 يأيد، على حسب المقدور، على حسب الجهد تاع الجيب. هذه هي. يعطيك الصحة. لا مزيان. بارك الله فيك. وفيك بركة. بارك الله فيك. ربي يسهل. هاي الله يبارك، الناس تعرف تهدر وتقابل وما شاء الله، ربي يبارك لك في رزقك ويعاونك ويوفقك ان شاء الله. يعطيك الصحة. انا شفت commentaire قال لك كاين ثقافة الحوار ما كاش، ربي يعاونك. معليش انا نتفاهم جميع الثقافات ونحترم الجميع بطبيعة الحال، كل وله عقليته وكل له غايته. إذن اجواء مشحونة، اجواء مشحونة هنايا راهي وراهم مقلقين وربي يجيب الحال. نزيدو نشوفوا الشيخ من. السلام عليكم معلم. هاو جبت direct ما حبش يهضر. هم مقلقين، ما هو عياو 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 التعب ايضا معمر. السلام عليكم، كيف الحال؟ على المباشر journaliste بوقيقه. مرحبا بك. كيف الحال؟ الله لاباس bien. واش رايك في الاسعار في الدورة اللي درتها اليوم؟ لا بزاف. غالي. غالي بزاف. بزاف. واش الاسعار اللي تلاقيت بها؟ غالي قاعد 9 ملايين، رخيص 7 ونص. رخيص 7 ونص. 7 ونص. ما كلمة واش؟ صعيبة شوية على الزوالي سنة. صعيبة. واعرة. واعرة، الله يجيب الخير ان شاء الله. ان شاء الله. الله يجيب الخير. كاش مشاريع رياضية معمر؟ قريب ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله. انا نستناو فيك معمر. ان شاء الله الصيف ان شاء الله. ان شاء الله النخبة الرياضية تاع بوقيقه. ان شاء الله، الله يحفظك. يعطيك الصحة. بارك الله فيك. بارك الله فيك. اذا نعاود نجدد، نعاود انت شو راك على المباشر، اذا تهضر كلمة شابه مرحبا. هيا راك. واش تقول؟ دي اسعار السوق اليوم راهي غالية، رخيص كاع داير 6 ونص 7. انت من وين انت؟ انا منا. بورقيقه؟ لا مش من بورقيقه. ماشي من بورقيقه، من حمر العين. ايه. جيت مع الوالد تاعك؟ ايه جيت مع جدي. جيت مع جدك، جدك يبيع؟ يبيع. شحال هو يبيع؟ هاو يبيع على حسب السوق. على حسب السوق، يبيع بيناتنا جدك يبيع غالي ولا رخيص؟ هاي يساعد الزوالي. يساعد الزوالي. يساعد. الله يبارك. الله يبارك. ربي يبارك له في ماله ان شاء الله. يعطيك الصحة. هاي العلاقة، هاي العلاقة الجيدة بين جدو والحفيد نتاعو. ها؟ ايه ان شاء الله ان شاء الله. صح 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 كي اروح. يودي هاي. هاي. معليش انا عييت.